كنا على وشك، وهيدا يلي بدكم تفهموه مزبوط، كنا على وشك يصير فينا مثل ما صار بالشعب الفلسطيني، معه خيمه على ظهره وقاعد عم بيبرم بهالعالم لحدا يقبل يستقبله، وما كان في سخفة بهالعالم إلا اللبنانيين ليستقبلوا هيك شعب. يمكن كان لازم نكون مثل باقي العرب، نعطيهم مصاري ونزايد عليهم بالإذاعات وبالإعلام وبالأخبار، وقد ما بنقدر نقرطهم نقرطهم مثل ما عم بيعملوا فيهم بالعالم العربي. بسببنا أنه وصلنا لهون لأنه نحن كنا قوادم، بسببنا أنه وصلنا لهون لأنه كنا نحن محقين، بسببنا وصلنا لهون، نحن شربنا العالم من بيرنا، واليوم هالعالم عم بيرموا فيه حجر. بدكم تفسروا لهم انه اي حجر بده ينرمى ببير لبنان كلهم سوا بدهم يقلبوا بهالبير.